السلام عليكم، نادي النجوم الهارث الابطال، وهذا اللوفت مال جلال الاجودي ابو عبيش، واليوم تسليم الحمام ان شاء الله ب7:30. السباق علي الشرجي 180 كيلو، هذا البطل باعوا له، الله يوفقه ان شاء الله يستاهل. هذا لوفت الاجودي، وذاك اخوي ابو يوسف ما ادري فوق ما ادري وين، ما يبين من ذيش بس الشبره مالته هايم هايم ما ادري وين هايم. هذا ابو عبيس. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، هذا حمام البطل جلال الاجودي. يا الله ابو عبيس، حياك الله. شلونك؟ كل الهلا. شنو استعدادك اليوم؟ والله شبه جاهز. يا الله. والله طيور شايله كوكسيديا ما لحقنا نعالجها هسه. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السباق الجاي. اخوان نادي النجوم الهارثه، هذا الحلال مال ابو عبيس، والله يوفقه ان شاء الله ويستاهل كل التوفيق. هذا البطل، بس اخونا ابو يوسف ما ادري والله لابد وين، ما يبين. راح يجيب حبوب ويدي بلع. راح يبلع حبوب يجيب حبابي مدري وين راح. موتهم من الشحن موتهم. راح يتخبر واحتار بس بيه. الببر على هذا حمام التفريخ. هذا ستوكات مال ابو عبيس. هذا كوب مال هاي مباشر. هذا ماشي اول سوبر رايس هذا. هذا الماشي. اربع مرات اول هذا. نادي حسين خليق هذا الشيء. الله يوفقك، تستاهل ابو عبيس. مرتين اول نفس اليوم من الفاو طب الموصل. هاي مرتين اول. هذين الملكيات مال سيد احمد. هذا واحد وهذا واحد. هذا بناته اثنين ذاك اليوم اول سباق اثنين حطن باول وجبه، وهسه بخمس الفاصلات هذا يوم الجهاز ما اشتغل هم اثنين بناته. نفس ذاك السباق وهذا السباق، بس هذا السباق ما اشتغل الجهاز. بناته. ان شاء الله هذا السباق باشر الله يوفقك به. الله يوفقك. وتستاهل. علاوه هذا بناته كله سوبر رايس، هذا هيما كوستر. هذا السنه ما فرقته. كان مصطفى فرقهم هم فازين بناته. بس عند العام والعام 75 وخواته السوبر رايس خمستهم. اي كلهن بناته ذني. كلهن خذونا بالخصيب اشتروا بغى بس واحد عندي. وهذا ابن العام اثنيناتهم ثامن وتاسع سوبر رايس. ابنه وابنه ابن ابنه. وين فرق لك؟ بنات المباشرات ذني. هذني الفعل هذا ابن عمه خليصه اول ناشونال قبل شهرين. هذا الشيء الجو. هذا حفيد بولت، ابوه ابن بولت. هي من كوستر، هذا طويل تعال صور تعال. قرب الصورة هذه، قرب كلش. جد البولت، ابوه ابن بولت. بطل. هذا خواته من امه وابوه 6 مرات اول دمج و26 مره اوائل هذا. بطل هذا. العام واول عام، خواته وبنات خواته. علاوي هذا هيرمت كوستر من الظهر كلش بالصفرين ثلاثة، أمه بنت الصفرين ثلاثة. يا الله. هذا ما له خوات، ما له بنات سابقا. جديد بس واحد عند حيدر عبود خليته يمه. هذا اللي بناته مرتين سجلن هسه، أول سباق سجلن وثاني سباق أول خمس اللي ما اشتغل بيهن جهاز وفاصلات بالنادي الله شاف بالدقيقة وشوية. في من بنات هذا الملكيات مال سيد أحمد. طير عدل. هذا زرق باندبل. وحش. الله يوفقك به ان شاء الله ابو عبيس. حبيبي الله. خلي الصفة شوي. هلا هذا المفتل ابن هذا الطير اللي قلت لك عليه. هذا على الطيرة اللي مسبقة اللي سجلت اول عندي فرخة صغيرة ذيك. شوفها. عام سجلت اول بالغزاني فرخة صغيرة وانا سجلت طبقتها على البوليك طلعت تك عند قيصر جميل بقعة، وهذا اخوها. هذا هدية لك حبيبي. الله يوديك ابو عبيش. صار كل خير. شوية طير خشن وصعوبة الكضة بيد. يستاهل على. الله يوديك ابو عبيش. هاي وحدة خليها هنا برا. الدرابة. روى جونسون، روى جونسون، روى جونسون. روى جونسون مباشر. مباشر كلش. فايزة بجناحه، سجلها ثالث، سجلها رابع. شهادة هاي خليها يمك. تفريخ. تعال صور عيونها هلا. عيونها صفر. هذا رقمهم 420 000 43 بلجيكية 15. هاي خليها يمك هلا. الله يوديك ابو عبيش. هاي فرخها تستاهل كل خير. مشكور. بركة الله يوفقك بيها. إذا هاي طبقها على هذا المبلغ. على هذا المبلغ طبقة عليه. يرهم عليها. يا طيرة وسطانية ولا طير خشن. تستاهل كل خير، الله يوفقك. الله يوديك ابو عبيش. وان شاء الله الله يوفقك باكر بجاه الحسين. يا طيب. ان شاء الله.